تاكل هذا ال diet. لا شكرا، ما احب الاكل طيب. ال diet. مو اني احب الهمبرجر. اكلي هذا الأكل ال diet. الدسم. طيب هذا ال diet اكليه، دا اقول لك، دا اقول لك. اريد امي، احكي لي. شكو، شبيج؟ هذا يريد يوكلني اكل مال تعالي. diet. تعالي تعالي. ضميني حتى لو بالشوايه. تعالي، فوتي فوتي. اريد يوكلني اكل مال diet، والله لا تموت. دولمة، ياكل مال diet. شوف طعم اللي بالدولمة يموت. هواي اكو شغلات، خلينا ما اشوف شنو اكو اكل. هلا عظامة، اليوم اني انهزمت من واحد يريد يجبرني اكل اكل diet، فاجيت ختلت بمطعم النورين بالاعظمية بشارع الضباط، بدنا نجرب الاكل مالتهم. بال منو خطر انه الواحد لازم يحشي البرجر؟ وليش شاورما؟ سمعنا يعني ماذا اتخطى صار وياي، بدي اكل اكل مال diet وانا ما احب اكل ال diet. هذا الريزون يموت والظالم يريد يوكلني اكل diet. الريزو شلون بي صلصة تموت. خاف يدرون بي اني خاتله راح اكل الاكل كله، مو خوش سالفة هاي. الصلصة الحمراء طعمها كلش طيب، العجينة من فوق مقسبة وخفيفة، مو ثقيلة. جانا رمضان على السحور، السحر بيها. هذا طبق سكايوب وهذا طبق زنجر. لك شو هاد؟ كثير طيب. دقيقة، أنا نسيت، وين الدولمة؟ شنو تريدون تعلسوها علي؟ مثل ابو ال diet تردون يسوون. هاي احط بنصها سمعة، مو شمعة، سمعة. هاي اسوي روحي مو عراقية واذوق الدولمة، شلون لما باقي الدول من ياكلون الدولمة يشوفون هذا بالعراق بيسموه سلق، نحن عنا ورق عنب. كثير طيب، سلق طيب. انا الدولمة العراقية صارت اكلتي المفضلة. بعد اكو هواي شغلات، بس هم الاكل عندهم هواي وانا شبعت، بعد ما اقدر اكل، فراح احلي بالفلافل. بس من رخصتك تعال شوية شوية عمبه من اردانك. لقيتك، تعال اكل ال diet، جرب ال diet. يما اللفة، خلونا ناكل اكل diet. تعبت من الاكل.